السلام عليكم، مرحبا بكم في بانكوك العاصمة ديال تايلاند. غالبا غادي يكون شي حد من la famille ديالك او من الاصدقاء ديالك زار وحده من دول اسيا وكيقول لك بان السفر ديالو كان top. ما عمرك سولتي راسك علاش وشنو الفرق مع اوروبا؟ في هذا الفيديو هذا غادي ناخذكم معايا البلايص الزوينين اللي تقدروا تزوروهم في بانكوك مني تجيو ان شاء الله. بين الحوايج اللي مزيانين هنا في تايلاند بالنسبة les taxis، هنا كيعطيك واش la distance اللي هي قصيرة، واش طاكسي اللي هو عادي ولا large taxi الا كان عندك ال bagage بزاف. donc هذه تقريبا بين الحوايج اللي هما مزيانين. الطاكسيات راه كيبقاو واقفين هنايا، mais انت كتمشي كتاخذ ال ticket ديالك هو الاول، وفاش كتاخذ ال ticket ديالك راه automatiquement كيعطيك ال ticket والنمره ديال الطاكسي اللي غتمشي تركب فيها. ولا ما كنتيش كتعرف اللغة راه كاين السيد كيكون واقف تما كيوريك. هذه la machine وهذه كتعطيك ال ticket، كتعطيك الشيفور التصويره ديالو، كتعطيك كاع les informations بالنسبة للطاكسي. وهنا كيكونوا النماري ديال الطاكسيات، بحال دابا انا عندي رقم 37 غنلقاه هنايا، هذاك هو رقم 37. السلام عليكم الاخوان، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم من بانكوك العاصمة ديال تايلاند. تقريبا كل سنة كنجي لهاد الدولة هذه حيت كتكون عندي الخدمة وفرصه ومناسبة ان شاء الله باش نصور لكم يعني شنو كاين في هاد البلاد هذه. انا كنسميها البلاد ديال العجائب والغرائب، بزاف ديال الحوايج زوينين وبزاف ديال الحوايج غيجيوكم غراب، mais vraiment واحد التجربة اللي كتكون top واعرة. donc بقاو معايا ان شاء الله في هاد ال vlog هذا. واحد ال style هنا ديال الديور راه بحال الهند، اذا كان شي حد déjà مشى للهند غيبان ليه هاد ال style هذا. كل دار فهمتي بلون، كل دار بال style ديالها بالزواقه ديالها، vraiment شي حاجة اللي زوينة بزاف. حاجة اخرى الاخوان، راه خص كل شخص فاش كتمشي لواحد الدولة جديدة تستمتع بها، ما تنتقدش. كل دولة عندها الثقافة ديالها، الجمال ديالها. كاين دابا اللي كيشوف بحال هاد السلوكه هادو وكيبدا ينتقد، يقول لك واه السلوكه وهادي. خويا ولا اختي راك مسافر لواحد الدولة، حاول فهمتيني ت accepter ها كيف ما هي. الجو زوين اليوم، mais راه بالنسبة لهنا في تايلاند راه بحال الصيف، واخا فصل الشتاء جاي من بيجين فيها تقريبا واحد -5 -10، هنا راه كاين 35 درجه حتى 40 درجه. غناخذ دابا المترو اللي كنت وريتكم كيتمشى فوق هاد السكة هادي. بالنسبة لنا في تايلاند راه غادي خصك انك jeton، كتشري jeton، هادي شريتها تقريبا بشي 40، هي باش كيف ما كنقول باش كتنقل في تايلاند. بالنسبة للمترو اللي كيكون تحت الارض، اما المترو اللي كيكون الاخر اللي شفتو معايا قبيلة هذاك راه كيعطيوك ticket. donc هذا هو. donc كنجيبوها كندوزوها هنايا. طاحت لينا jeton. هذا واحد من اكبر القصور اللي كاين في تايلاند، vraiment شي حاجة رائعة، كيعطيك لمسه تعريفية على تايلاند، التاريخ ديالها، الثقافة ديالها. هذا شحال عنده من يد؟ هذا عنده 6 اليدين، زعما كان شي بنادم ما عندوش 6 اليدين من قبل. شو الحيوط، شو الحيوط، تبارك الله. النجمة 8. كاينين شي تماثيل في هاد تايلاند، هادي vraiment شي حاجة اللي في شكل. شوف معايا هذا شحال زوين، عرفتي المزيج ما بين الذهبي والخضار والحمر، vraiment شي حاجة الصداع. When you stand there, you can see an oyster inside. هذه جهة اخرى. To see an oyster. شي vraiment. هنا الحضارة التايلانديه. Awan sa poste yung هنا خرجنا لبلاصه اخرى باش نشوفوها. هاد ال style هذا من التحت كيبان لك بحال شي style اللي هو اوروبي، mais الفوق style اللي هو ديال تايلاند. شي بحال كيبان لكم واحد المزيج ما بين ال style اللي هو اوروبي والمزيج اللي الفوق ديال تايلاند. جينا دابا لمعبد واحد اخر غادي نشوفو، غنوريكم فيه واحد بوذا مسكين ناعس على كرشو. هنا فين كاين داك بوذا اللي ناعس، راه كيبان لكم هنايا شو قداش شحال ديال الناس جايين. ها يبان لكم هنا شو قداش. انا راه حاطين ليهم فلوس، اش بان لكم نهزو ليهم دوك الفلوس؟ جباد ليا مع راسي. ما يقدر يبان لينا مزيان. رجلي صباع رجلي كحلين. انا في رجلي من اللور راه داير على هذا الشكل هذا، هذا هو الديكور اللي كاين في رجلي من اللور. وهنا غادي نشوفوا اللور باش داير. هادو عمي بوذا، نشوفوا شنو كاين برا. ماشي تبارك الله شحال زوين. اللي بغى يسافر يجي لدول اسيا، عطا الله ما يتشاف. داكشي رخيص، الماكلة رخيصة، transport رخيص، كلشي رخيص. كاين خلاو فهمتيني بلاد هذا، وهادو كلهم بالذهب. حشومه اصاحبي. واحد اخر ما فيش فهمتي الذهب. ما عرفت الصراحة اش كيعني هذا الشيء فهمتيني، من واحد بالكحل والاخرين كلهم بالنحاسي والذهبي وكلشي. ضروري غادي يكون عندها شي معنى. سمعتهم بحال كيقراو شي حاجة ديالهم. وانا تستيفا قداش هذا الفريق الوطني هذا. انا الفوق داير بحال الرايات المغرب. الصوت منين جاي؟ بغيت نعرف الصوت منين جاي. شي بلاصة هنا وهادو مذهبين، فين ما مشيتي غتلقاهم. ال décoration ديالو مزيانه. شي حاجة في شكل ما كتلقاهاش في الشينوا، فقط في تايلاند. تصور معايا دابا كنت زاديتي انت ورده ماشي انسان، شنو الاحساس ديالك وغتبقى في هاد البلاصة هادي فهمتي هكا، واحد النهار غتموت بحال هادي، شنو الاحساس ديالك؟ ولا تزاديتي على سبيل المثال تزاديتي على شكل بوذا ماشي انسان، شنو الاحساس ديالك؟ الحمد لله انك تزاديتي انسان، كتمشى، عندك العقل، عندك العينين، تقدر دير اللي بغيتي في حياتك. الحمد لله، والحمد لله على نعمة الإسلام. هذا يدوش تما ولا شي يدير؟ شو الجمال اصاحبي! عرفتي كتدخل لشي بلايص كتحس بواحد الراحة. الناس، فهمتي، في هاد البلاد هادي تا هما مضيافين، محترمين، كيضحكوا، كيساعدوك الا احتاجيتي مساعدة. Vraiment واحد الناس اللي هما top. ضرب لي على واحد الباص، داكشي مستيلي، مهلاي فيه الشيفور. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من بانكوك، العاصمة التايلانديه. غناخذكم اليوم في واحد الجولة اللي هي زوينة في هذا ال vlog هذا، donc بقاو معايا، يلا معايا نكتشفوا بانكوك. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة لل vlog ديال اليوم، ان شاء الله غادي يكون من بانكوك، العاصمة التايلانديه. غنشوفوا بزاف ديال المآثر، بزاف ديال البلايص زوينين، donc يلا معايا نشوفوا هاد البلايص. شوفوا معايا التمثال هذا، تبارك الله على الضخامة ديالو، المنظر ديالو حتى هو راه زوين. やっぱさっきの白い建物の方。 بحال عنده عينين طبيعيين. غادي يبان لكم بحال هادي حتى هي، هاد البلاصة هادي متكيه حتى هي، عندهم بزاف ديال البوته ناعسين على جنبهم. ولا رديتو البال، كينعسوا على جنبهم اليمين بحال في الاسلام عندنا. يا عمي عمي، اش بغيتي؟ كيبان بحال شي انسان حقيقي كيقول لك حط لي الفلوس، ها الصدقه. هاد البلاصة راه دايرة بحال فينيزيا، غابان لك هاد الباطوات هادو، ها واحد ال bateau تا هو هنايا، داكشي ديال فينيزيا. غيبان لك bateau اخر هنايا، هنايا غيبان لك هاد فرعون، بوذا. الشوارع في تايلاند دايرين على هذا الشكل هذا، غيبان لك القصدير، غيبان لك بني زوين، غتبان لك فيلا، قصر، كيف ما غيبان لك معابد، كيف ما غيبان لك. الناس فهمتي على قد الحال، كلشي عايش هنا. غير كيما يبان لك واحد الحار تا هو وسط الشارع، كلشي غتلقاه. شوف هذا البلاصة عاوتاني، ما عرفتش شنو دايرين فيها، واش الناس ميتين واقيلا هنا. هنا راه غادي يبان لك فهمتي بحال دابا هذا السيد راه تزاد في هاد la date هادي وراه توفى في هاد la date هادي. يعني هادو بحال دابا هاد البلاصة هادي دايرة على هاد الشكل هذا، غتلقى حيوانات، غتلقى معابد، طوموبيلات، كلشي غتلقاه فهمتي في هاد البلاصة هادي. كيف ما تلقى هاد القصر هذا تا هو، كلشي هنا.